السلام عليكم. ال sujet تاع اليوم هو الكذب. في عرفتها بلا تحكي على الكذب، اقسم فنان انا قسما بالله يا. عباك شنو، انا ما كنتش على بالي بلي حنحكي على الكذب. انا عندي راح تلعب على انت دائما هكايا. عندي 2 secondes بلي décidيت. المهم خيرت ال sujet هذا parce que ما كاش اللي في حياته jamais كذب. انا jamais كذب، كش نهار شنو كذبت نتايا؟ الكذب يبدا من la famille. كاين des parents يعلموا ولادهم يكذبوا بلا ما يفيقوا. شوف يا ولد، انا نقطع مع الجاره عند انا نقصر مع الجاره عند الباب، غير تشوف باباك اروح تجري قول لي وبرك تقول لي نقصر مع الجاره. صح صح. ولا اي اروح اروح، شوف يسمع بابا بلي شتني بالدخان نقتلك، اقسم بالله غير نقتلك. اه صرا بزاف ولا. يا عمر، يا با يا با، او يعيط لك صاحبه. قول له ما رانيش هنا. يا عمو قالك ما رانيش هنا. المرأة تكذب على راجلها، الراجل يكذب على مرته، المرأة تكذب على اخوها، الجار يكذب على جارو، ومن بعد نحكموا طفل صغير ونقولوا له ما لازمش تكذب، لو كان تكذب ربي يديك للنار. انت وعلاش ما فاتك تكذبي؟ انا ربي ما يدينيش للنار. ما زلتي تكذبي ماما. ها نكذب، ما تحشمش تقول لي ما كذب، ما تحشمش قول ما تحشمش. هذه عينها كذبه بيضاء للمصفار. كذبة بيضاء parce que يكذب دوكا ولا فيه les couleurs، كذبة صفراء خضراء حمراء زرقاء arrière. لا لا، دي زدتها من عندي. خلعتني انا فاهمك. كاين اللي يكذب par nécessité باش يسلك روحو. بالله عطاكم معدلات ولا مازال؟ والله ما عطاونا المعدلات يا با. العطلة تاع الصيف قريب تخلص ومازال ما جاش معدلات. الاستاذة كانت enceinte ما صحتش الاوراقي. ريح ما تكذب، عندها شهر من اللي زيدت. واحد اخر واحد اخر. كل شهر واحد القرينة هذه. ريح ما تكذب. وكاين اللي يكذب juste باه يكذب parce que يحب يكذب. تسقسي question simple، la réponse simple، 1 + 1 = 2، mais هو يجيب لك حكاية. يقول لي العام هذا شريتو كبش. انا حكيت لك على كبش تاع العام اللي فات. لا هذا العام. حكيت لك تاع العام اللي فات شريكي. صح هذا العام. شوف العام اللي فات جبنا واحد الكبش يا شريكي، déjà كي جابوا بابا جابوا على 4 تاع الصباح شريكي في اركان. عبا قرونو 3 مترات ونص. شوف باش ما نكذبش، ها واحد 3 مترات و15 و25. 25. هكذا شريكي، غير جابوه في وجهه بان انتيك، راك شايف، احسب لي ما يضربش. لصبيحة العيد هبطوا للحومه مع من دار مع طايزون هذا شكون طيب؟ طايزون تاع كلمة فرنسا. شريكي ضربهم كاع. راني نقول لك كبشي هبط دقه الاولى، ال deuxième، طف ال troisième، ال quatre، 25 دقه شريكي، الدقة 25 كبشي يا طاح. انا داقت لي يا خوش خويا الحومه كاع يشوفوا فيا قدامنا، شفت فيه شاف فيا، طاحت له الدمعة شريكي. الكبش؟ ياه وش طاحت لي الدمعة انا خادني يا اخو. وين نوض كبشي شريكي مع ليناد ويخبط طايزن شريكي. طايزن كي ذبحوه كي ذبحوه واش لقاوه؟ دواره viande hachée، البوزلوف viande hachée، الغرنوق viande hachée. الله أكبر. ال viande hachée تاعو لقاوه viande hachée. وكي تحب تكشفو تقول لك ما عندك شهود، يقول لك اه كاين bien sûr. bien sûr عندي شهود. شكون؟ تو كان معايا الوناس اللي هو في الماريكان. اه عنده 20 سنة في الامريكان. المهم وكان معايا رابح، رابح اللي هو في الحبس. مسكين هو تاني تحكموا عليه ب 20 سنة، 20 سنة. وكان معايا الياس، الياس. ربي يرحمه. تحب نسقسيوها نسقسيوها. mais انا اللي ضحكوني فيهم كامل اللي يكذبوا ويامنوا الكذبة تاعهم. يا خو على بالك انا حاب نخرج وما لقيتش واش نقول directrice هذيك. خصك قالب. صامته directrice. اسمع قول لها يما راهي مريضه، باين بغيت تخليك تخرج يا اخو بعدا يما غاية. مليحة مليحة هذه مليحة. هاك سيدي هاك. ماشي كاع مشكل مدام. مدام اسمحي لي، يما راهي مريضه ولازم نخرج دقيقة برك نولي اسمها جاي ان شاء الله. ربي يجيب لها شفا صح ما تخرج. كيف ما نخرج هذه يما مريضه ما نخرج. بيك خو؟ حبيت تهبلوني يما. منها كاش منها ماش مريضه، قالب درناها انا وياك وش بيك؟ شنو امنت راهي تاكش ما يصرى لها حاجة نحرقكم كاع. كاين trois types اللي يحيروني كي يكذبوا، les faux مجاهدين، يعني هو ما جاهد ما والو، mais كي يكون يحكي لك تحسب باللي حرر الجزائر وحده. الجزائر في وقت فرنسا كان فيها 10 مليون نسمه، بعد الاستقلال ولا فيها 20 مليون مجاهد. ايه يا وليدي في وقت فرنسا في الثورة كنت وحدي في الصحراء مع 6 مجاهدين كاع مبليسيين، رفدت 3 من و3 من. قاعد. اصبر الحاج، اصبر. بعد la taille رفدت 3 من و3 من. كي كنت صغير كنت جايب روحي. ها شوف، ايه كيما كنت نحكي لك وجينا داخلين البوشاوي. الحاج، ما تهبلنيش. دوكا كنت في الصحراء وعشينا في بوشاوي، ما كان ما تكذب الحاج. افهم، انت باين باللي jamais قريت. يا خويا فهمني. بكري بوشاوي كانت في الصحراء، ومن بعد جابوا مدين دار السد الاخضر، الصحراء ولات للرول. اه معليش، نقولوها هكذايا. هاد العفسة شحال عندها؟ هذه في 54. إيه. انت شحال في عمرك؟ 60 سنه، 61 سنه. على بالي واش راح تقول لي، كيفاش رفدت 6 مجاهدين وانا في عمري 6 سنين؟ صح. قلت لك كنت جايب روحي. ها les avocats، bon les avocats ماشي كاع كيف كيف، mais avocat اللي دافع على واحد سرق ولا واحد قتل ما راحش يقول لهم سيدي القاضي، ان موكلي مذنب، هو من قتل الضحيه. رفعت الجلسة. impossible، لازم يكتب سيدي القاضي، ان موكلي بريء، انظر الى هذا الوجه البريء، انظر الى هذه البشرة الرطبه، انظر اليه، ان موكلي لا يستطيع ايذاء ذبابه. واش قلت؟ انا ذبابة انايا؟ كوف روحك، كوف روحك، راني معاك، راني معاك. في الحقيقة موكلي يبيع الحشيش في ال marché، ليس الحشيش، انه يبيع حشيش مقطفة ومعدنوس، وكان رايح يجيب الموس من الدار، وكي كان هابط في الدروج التقى مع الضحية، فضربه الضحية بكرشه إلى الخدم فطعنه، ماشي بالعاني bien sûr. طعنها ماشي بالعاني. يا ابن عمي، هذه ما راهيش وحده ولا زوج، راهم 27 طعنه. الضحية رجع كي الكسكاس، كباب يفور فيه طعام normal. في الحقيقة موكلي يبيع الحشيش ويبيع كذلك المواس، وما كانش رافد معاه موس واحد، كان رافد معاه 27 موس، وكي كان هابط في الدروج على بالك واش صرا. les politiciens. السلام عليكم يا طوماطيش. شكون قال لكم دشرة واد الطاجين ماشي متطورة؟ دشرتنا متطورة الحمد لله، قدرنا ربي ودرنا لكم طريق تاع تيف باش الحمير ديالكم يولوا يجوزوا منها. ولو كان تفوطيو عليا في العهده تاعي رقم 28، نضمن لكم بلي ندير لكم deux coupes du monde، ولا ربما ربعه، ولما لا ثمانيه. ندير لكم deux coupes du monde تاع التنس في ال football، و deux coupes du monde نتاع ال foot في السباحه، و deux coupes du monde نتاع ال foot في رياضة الكيك بوكسينغ. المهم، نكذبوا ولا ما نكذبوش، احنا هكذا. سلام. Coupez. frère. واش؟ bébé، ça va؟ اصبح واعي على بالك. الو، صح مراد، انا في l'autoroute يا خواني، انا قريب نوصل، كيف نكون عندك؟ تحكي على الكذب. كوبيت ولا مازال؟ كوبا كوبا. المهم كاين جديد، vas-y دخل كاش ما تفاجئ براب دي زاد كي شغل جاك خبر عاجل مع ميستيريكس في la scène ولا مورا الميكرو، يتريتي les sujets tabous ولا الهضرة عليك trop. ماشي تجار هادوك اللي خمو على هاد الجيل اللي جابو جهدهم باه يفيد لي في l'équipe تاع ميستيريكس. الهضرة قليله، فهم المعنى انت اللي سمعت وشفت، اللي حفظ المي ماهوش.